ده بكام؟ 150 جنيه. طب وده؟ 150. ايه ده؟ اما فين ب 10؟ انت عماله تقولي اي حاجه ب 10 هو جنيه. في حاجة ب10 جنيه بالزمن ده دلوقتي؟ احنا في زمن مدارس. اما انت بتقولي كده ليه؟ علشان بس الدنيا دي. يعني انت نصابه بتقرب تقولي ده مش هشتري عندك حاجه من اسمك. نوري. أي حاجة ب10 جنيه. ايه ده؟ هو اي حاجه ب 10 جنيه بجد؟ اه. طب هي الزمزميه دي بكام عشان دي ب100 جنيه. طب والاثنين دول؟ 100 جنيه. طب والشمسات دي الواحد منهم بكام؟ 150. اما انت قاعده تقول اي حاجه ب 10 جنيه، حاجه ب 10 جنيه، ده هتقولي يا حراميه والله ما هشتري من عندك. انا عارف ماشي. لو ما اشتريتش انا هصور دلوقتي وارن عليك الناس واقول انت حرام. يخرب بيتك، خلاص اشتري الانتربوكس ده والزمزميه دي. ماشي، يبقى كده الناس ما بتجيش غير بالعين الحمراء.